عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى اموركم يا ربي تكون كلها على خير وبخير. ما تديوش على شوية ديال الشكيكات. المهم اولا كنبغي نشكركم بزاف بزاف والله يخليكم، شكرا لكم، شكرا الكلمات الغزالة ديالكم في حقي، ربي يخليكم. وهذا vraiment كيف ما كيقولوا وسام تحط لي على صدري وشي حاجة اللي vraiment زوينة بزاف، والله يخليكم مرة اخرى. ثاني حاجة، واحد البنت سولاتني على la bague de mariage، قالت لي واش العين الفوق ولا لتحت؟ ما عرفتش، حتى انا كنلبسو بحال هاد الطريقة هادي، حيت فاش كنلبسو مقلوب بحال هكا تيبداو يقولوا لي لا normalement خصك تلبسي هكا. اللي عندها زعما اللي عندها البنات بصح شنو واش خاصنا نلبسو عين لتحت ولا الفوق تقولها لينا، انا كنلبس هكا. كيف ما كتشوفوا حدايا واحد العرام ديال الحوايج. هذا week-end اللي هو السبت والحد ديال السيمانة نيت، ولكن كانوا هنايا عندي شي حويجات ديال السيمانة اللي ماشي السيمانة اللي فاتت، شي شهر دابا ولا 15 يوم. وقلت نجمع كلشي عاد نهضر فيه. هذا ثلاث حوايج خديتهم انا من البال وغادي نبارطاجيهم معكم، و en même temps غنقول لكم البنات واحد البال بالنسبة للناس ديال سلا ورباط اللي مهتمين بهاد الامور اولا كيبغيو حويجات ديال البال. فهاد البال البنات جا في قرية ولاد موسى، وبالضبط بالضبط جا في دوار جباله. الناس ديال سلا ورباط راه يكونوا كيعرفوه اولا، حيت يلاه تحل جديد، مازال صراحة ما معروفش بزاف، ولكن اليوم والبارح كان بزاف الناس جاو ليه، يعني بدا كيتعرف. هو يلاه تحل جديد واثمنه جد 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 مناسبة، و la qualité زوينة، des marques زوينين، des marques كيف ما كنقولوا غاليين. بزاف بزاف صراحة ديال الحوايج فيه، صبابات، des bottes، des pantoufles، الحوايج من اللي بغيتو ديال الحوايج كاين تما باثمنه مناسبة. كاين اثمنه غير مناسبة، ولكن la qualité ديال الحوايج والحوايج واعرين، كيف ما كنقولوا اللي دابا في الموضة وهادي. وكاين الحوايج اللي بثمن مناسب، يعني الا بغيتو تخباو من البرد. اول حاجة هاد ال pull هذا اللي لابسه col montant، فيه هاد اللعيبات هادو هكا في اليدين بحال هذا، ولكن pull عادي، تلبسو تحت الحوايج، تحت ال manteau، تحت هذا. هذا خديته ب5 دراهم البنات، وزوين بزاف وبحال جديد جديد. ثاني حاجة خديت هاد السروال ديال التوني الادم، ما تديوش عليهم البنات مكمشين، يلاه جبتهم من الصبيط. فهادو هذا البنات خديتو ليه ب10 دراهم. قولي اختي ما تطولش، الله يرحم الوالدين، تلقينا. واخا البنات، هنا خديت واحد البيجامه، هذه ليا الصراحة عجبتني، يعني مريحه. انا دابا حاليا كنقول لي علاش كتقلبي، كنقلب على حوايج اللي نقدر نبقى نصور بهم، يعني باش نرضيو كاع الفئات. donc البنات هذه بيجامه صراحة زوينة عجبتني، سخيخنه بقتنا. هذا خديتوها ب20 درهم هي والفوقاني ديالها، ب10 دراهم هي والفوقاني ديالها. وبيجامات النعاس اللي هي زوينة الصراحة ومريحه. مع كنفكر نصور لكم واحد la vidéo، ولكن بغيت شي حاجة اللي كتكون يعني مستورة و même temps تكون زوينة. فهي هذه البيجامه هذه قيستها جات زوينة ديال النعاس ومريحه البنات ومقطنه، اهم شيء مقطنه مقطنه بزاف. عاوتاني البنات خديت الادم هذا السروال هذا ديال التوني. غادي تشوفوا خديت لي سروال ديال التوني بزاف لانه ما عندوش، فهذا الصراحة ديال الربيع او الخريف بحال هاد الاوقات هادي، حيت بارد بارد. عجبني انا وقلت نخلي له هكا اما في الربيع ولا في الخريف زوين. خديتو ليه ب 20 درهم البنات. بلاتي انت هادي les Vamos خديتها ليا، هادي خديتها غير ب5 دراهم، ما مقطعه ما واقع لها والو. خديت انا دابا غنقطعها. خديت هاد البيجامه، les marques البنات متعددة، مازال اختكم مازال شاد فيا المرض، ماشي مشكل. خديت البنات هذه البيجامه هذه صراحة عجبتني، هي ماشي طويلة حتى الارض حتى لحد الركبة، يعني تلبسوها مع كولون هكا وزوينه ومحترمه. و في هاد ال truc انا ما زعما. زعما بحال هكا انيقه زعما. عجباتني بزاف البنات هاد البيجامه هادي، وخديتها ب5 دراهم. خديت هاد ال manteau هذا داير بحال هكا، فيه حتى هو الجياب وعنده السمطه ديالو اللي حزمتها له هنايا باش ما تلفش bien sûr. الا بغيتو تجمعوه ولا بغيتو تخليوه تقدروا تخليوه، فصراحة غزال. والصدمه البنات ان الثمن ديالو رخيص بزاف، ففقط 8 ديال الدراهم. يعني غير اللي ما بغاش يلبس نبقى نحط في الارض باش ما تعرفش الدنيا. هاد البيجامه البنات اللي سولتوني عليها بزاف بزاف بزاف، لا في الانستغرام ولا حتى في يوتيوب، منين خديتيها؟ فهذه la marque ديالها ما كايناش. اللي هذه déjà شفتوني فيها في جوج ديال les vidéos واقيلا. فهذه اللي عندها هاد السروال هذا هكا داير بحال هكا وغزاله البنات، خديتهم بجوج ب20 درهم، يعني 20 درهم بيجامه كامله. هنا البنات لا يصبروا عليا. المهم هنا خديت واحد السروال ديال التوني، عجبني صراحة و même temps يعني بغيت نبدل شوية style ديال اللباس ديالي شي شويه، ماشي بزاف. فخديت هاد السروال ديال التوني هذا داير بحال هكا، هو في كحل. المهم عنده هاد اللعيبة هادي، la marque H&M ها هي، نتمنى تكون باينة لكم. المهم عجبني فيه الجياب، باقي كيبان جديد كيف ما كيبان لكم في الكحل ديالو في التصويره في التليفون كيف ما هو. فيه حتى هو هاد اللعيبات هادو في الرجلين، وهذا خديتو ب5 دراهم. هنا لعبه واحدة اخرى ب5 دراهم. خديت الادم هاد السروال ديال التوني. المهم هذا خديتو ليها البنات ب10 دراهم. خديت ليها عاوتاني هاد السروال هذا. غير قلبوا البنات، انا نبغي نقول لكم غير قلبوا، حيت ها نتوما تشوفوا هذاك ديال 10 دراهم وتشوفوا هذا غيبان لكم هذا احسن من هذاك ديال 10 دراهم. وهذا خديتو البنات غير 8 دراهم. خديت عاوتاني نفس الادم ليت تقريبا من la marque Decathlon، باينة هاد القضية دي Decathlon. خديتو ليه حتى هو هذا، خديتو ليه ب20 درهم، حيت الوليدات في هذا السن هذا كيكونوا بحال الحوايج كيكونوا ماشي في البال، بالاخص كيكونوا قلال، حيت كتبقى واقف حدا ديالي الدراري الصغار داكشي ما كتلقاش مثلا 10 سنين او 11 عام، فاش كتوقف حدا الكبار كتلقى 14 عام الفوق. donc هاد العمر هذا كيكون شي شوية ما كتلقاش حوايجهم 100%، حيت دابا الوليدات تبارك الله تيكبروا وما كتكونش عارف بالضبط يعني شنو غادي يقدر يجيهم. وخديت لي حتى هاد ال pull، هاد السروال ديال التوني هذا محلول على رجلي، خديتو ليه ب20 درهم. صراحة فاش لقيت هاد الباله هادي محلولة ديال السراول ديال التوني فما ترددتش انني ناخذ ليه بزاف. بمناسبة البنات اننا غادي نسافروا، فخديت الادم هاد الشال هذا ان شاء الله. بعدا خديت لي هاد الشال هذا في ال bleu marine، خديت له مع هاد الليغات هادو. المهم حتى نوصل وخديت ليه هاد الطريبيش هذا. المهم بحال هكا كيجي زويون وسخيخن، هذا هو الاهم الا غنمشيو لبلايص فيهم البرد. هذا كولون عادي البنات خديتو ب5 دراهم. صراحة هاد الكولون خديتو لهاديك الكسوة pull بحال هذا اللي لابسه حتى هو col montant. وهذا هادو كتلقاهم بزاف في البال، هادو اللي كيتيرا، لقيتو ب5 دراهم البنات. بالنسبة البنات لهاد البيجامه هادي او لهاد السروال، حيت ما شفتوش السروال شفت واقيلا غير فوقاني، فهاد السروال هذا بحال هكا داير، عنده هنايا هاد اللعيبات هادو. هذا الصراحة كان سروال بوحدو خديته ب 30 درهم في نفس الباله. انا مازال واقفه، فحيد هذاك السيد هادي يعني هاد ما عرفتش ايوا حيت بحال الكابيشون عندها سلسله. المهم هذا bien sûr الطربوش، وهي هكا دايرة. وهنا الكميمات فيهم هاد اللعيبة هادي، البنات اللي كيبغيو يخرجوا صبعهم من هنا. هادي خديتها حتى هي ب 30 درهم، وفاش لاصقتهم مع بعضياتهم البنات جات بيجامه زوينة، حتى هادي فيها هاد le truc هذا بالبيض وهادي بالبيض، فجات زوينة. خديت الزوج ديالي هاد البيجامه هادي، فيها هاد le truc هذا، فيها جويب هنا، فيها جويب هنا صدايف. وخديت ليها سروالها اللي هو هذا. المهم راكم عارفين فاش كيكون البيجامات كيكونوا ملاصقين مع سراولهم، فهادو خديتهم اليوم، خديتهم ب 20 درهم بجوج. هاد البيجامه الصراحة البنات كان السروال بوحدو وهذا بوحدو باش نكونوا متفقين. فالسروال بحال هكا هادوك ديال علاش كيقولوا من المبره، خديته ب5 دراهم، وهاد الفوقاني ديالو خديته ب5 دراهم حتى هو. فالصراحه كيجيو حلوين في اللبسه. هذا pull حتى هو عادي تلبسو هكا تحت les manteaux، تحت السخون. خديت ومقطن ورطيطب، خديتو البنات ب10 دراهم. خديت الادام هاد ال peignoir هذا بحال هكا كيجي، خديتو ليه ب5 دراهم البنات. وهاد اللعيبة هادي كتطوى بحال هكا تيجي زويون، خديتو ليه ب5 دراهم. خديت ليه ليكات عاوتاني وحدين اخرين هادوك في ال bleu marine وهادو في الكحل. خديت ليا انا هاد les châles هادو، تقول لها اختي واخا غادية لروسيا ما تاخديش هادشي كامل ديال البرد. المهم خديت البنات هذا صراحة عجبني، خديت معاه هاد الطربوش هذا واخا ماشي في نفس اللون. المهم انا كيعجبني، ما عرفتش كيعجبني نلبس les chapeaux فاش كيكون شعري مطلق مجموع، ما كيعجبنيش، كتجيني راسي بحال شي دلاحه. المهم خديتهم ب5 دراهم. وخديت bien sûr الزوج ديالي هاد الطربوش، واخا هو ما مسافر فيه، خديت ليه هذا ب5 دراهم. خديت البنات هادي العام اللي فات الا كنتو عقلتو بالنسبة للمتتبعات القدام، فكنت درت لكم نيت حوايج البر، وكانوا فيهم هاد البيجامات هادو البنات. ما عرفتش غير بوحدي كيعجبوني ولا كاينين الناس كيعجبهم. المهم هادو اللي بالسلسلة، الشابو فيه بحال فيه هاد البدينات هادو زعما، وطويلة وواسعه، عجبتني واسعة حيت الاخرين اللي خديتهم تقريبا قياسي، وهذه باش عجبتني فيها حتى التقاشر، يعني كتقمطي كلك في البرد وهذا ما كتحسيش بالبرد، و même temps يعني كتنعسي مرتاحة. فيها واحد الديل من هنا، المهم هاد الديل ما عجبنيش غادي نقطعو. وهذا ما كان هذا بالنسبة لهاد البيجامه هادي، فعجبتني بزاف بزاف. خديت عاوتاني manteau واحد اخر البنات. البنات اللي بغي نقول لكم سيروا لهاد البال، حاولوا تمشيو مع 11 11 ونص، وحاولوا تقلبوا، فكاينين بزاف ديال les trucs اللي ما عرفتش علاش تاكسس، المهم اللي غادي يعجبوكم. المهم عليناش دابا، هو كيجي فحال هكا، وفيه ديال عنده بزاف ديال الجيوب الصراحة، وانا جاكتني تماما. غادي شي نهار غادي نفكر انني ندير لكم lookbook في هذه القضية هذه. فالبنات كانوا هادو هما الحويجات اللي انا خديت، نتمنى تكونوا خديتوا فكرة على هذا البال هذا، وتاخذوا فكرة على الحوايج ديال البال بالنسبة للناس اللي ما كيمشيوش اولا ما كيعجبهمش البال. صراحة انا شخصيا من عشاق البال، كيعجبني بزاف بزاف نمشي ليه نتسالى فيه، نعرف شنو كاين. كنكون كندوز يعني واحد الوقت زوين، ما عرفتش واش كاع الناس بحالي. المهم فكانوا هادو هما الحويجات اللي خديت. صراحة كانوا مازالين بزاف ديال البيجامات خديتهم هذا، ولكن ما بغيتش la vidéo تجيكم طويلة، فخديت الحوايج اللي سولتوني عليهم والحوايج اللي خديتهم عاد السبت وحتى هذا. فنتمنى يكونوا عجبوكم، والا كنتو بغيتو lookbook لبعض هاد الحويجات غادي نديرو لكم، لا بالنسبة للبيجامات ولا بالنسبة الحوايج اولا les manteaux اللي خديت، و déjà خديت حتى شي سراول ديال الجين، فان شاء الله نهار غنقرر غندير لكم lookbook. فنقول لكم شكرا مرة اخرى، تهلاو لي فراسكم، بوسه كبيرة لكم، حتى la vidéo الجاية ان شاء الله. السلام عليكم.